مي. ايوه مي. ذاكرتي المحاضرة قدامنا صفحة 15. طب ممكن تشرحها لي؟ لا بص ايه يا مي. لا هو انا ممكن يعني امسك ايدي كده عادي، يعني مش كده ما يصحش. لا يعني، وعلى فكرة بقى مش كل مرة تقولي لي ايه يا روح امك ويا حلتها. اولا ماما بتحبني فهي فشيء طبيعي يعني ابقى بروح. تاني حاجة تاني حاجة يعني امي اتجوزت اخويا وليد فشيء تاني ابقى حلتها. وثالثا مش كل مرة تكتبي لي ايه في الشام قاع كتير وتقولي لي التاتش بيعلق. وبعدين مش كل مرة يا مي تقولي لي ايه انا بكلم 8 غيرك بكلم 8 غيرك. انا مش زعلان انا مش زعلان يعني، بس يعني انت مش شايفه ان 8 كتير؟ ما ايوه كنت عايز سؤال حضرتك. حضرتك مامتها؟ اي انا زبالة انا زبالة. الو الف عام. مين حضرتك؟ انت يا عم انا عصرتها صاحبها. اه صاحبها. عايز حاجه؟ يا عم اقعد بقى، احنا تعمل راجع انت بنتك مسمينها النجم الدوار. دي جمعيه ودايره مسمينها، وايه رايك بقى مسمينها هساج كلام كبار وهساج مصر كلها على بلس 18. هتعمل راجع ده انت سامع صاب وايه سيزون 2. اقفل يا ريت فوكس عليها، ده انت راجل كذب. ده انت مسيريا قعدت على نعمه 3 دي، وخد بالك 3 دي مع نضاره 3 دي يبقى 6 دي، وعيب كده عيب كده عيب كده يا ابو سعيد. وين التسليم؟ الو يا سيدي، يا بنت الكلب يا ريان، ايش بتجري يا شكمان همومي يا مراية عيوني فاكرك حبي. فاكرة يا بنت لما قابلت ابوك كنت انا من المكنة؟ فاكرة يا بنت لما شاور لي قال تعالى نروح البيت؟ وصلته عارف مين اللي ابوك اكثر من انا عارف البيت؟ ولا فاكرة يا بنت لما كنت زنقك على السلم واخوك نزل قال لنا السلام عليكم اخوك كده بتنازل؟ ولا فاكرة يا بنت لما ابن عمك راح قدم في شركة كريم بتاعت العربيات؟ قلت له ابوك ايه؟ ده انا كان نفسي اركبه من زمان. يلا يا عيني بتنزل.